It's not. There's no need even to have a college degree at all, or even high school. هنا يقول الرجل أن الشهادة الجامعية ليست مهمة للنجاح، على الرغم من حصوله على 3 شهادات بدل الواحدة. وهو الشخص الذي يطلق عليه ألقاب المستثمر والمهندس والمخترع والرجل الحديدي بالتأكيد. من طفل قليل الكلام يلتهم الكتب من حوله دون توقف، إلى نجم ساطع في الفضاء لا يكل ولا يمل. ذهب لروسيا لشراء صواريخ باليستية، وعندما رفضوا بيعها صنعها بنفسه. يعمل على نقل البشر بسرعات كبيرة من سطح الأرض، وغالبا ما يأتي بأفكار مجنونة. تعب من التفكير في كوكبنا، فقال: لماذا لا نسافر للمريخ؟ من $500 حصل عليها من لعبة باعها إلى أحد المنافسين على عرش أغنياء العالم. إيلون ماسك، عاشق المستحيلات. من جنوب أفريقيا ولد ماسك عام 1971. عاش في صغره فترة طويلة من الاختبارات بسبب قلة كلامه، واعتقد أهله أنه يعاني من مشاكل في السمع، وفي ذات الوقت كان مطمعا للتنمر عليه في المدرسة. ليعيش طفولة صعبة أجهزت عليها انفصال والديه وهو بعمر 10. انتقل في البداية للعيش مع والدته، لكنه فيما بعد قرر العودة لوالده الثري، ومن ذلك الحين أبدى اهتماما واسعا بأجهزة الحاسوب، وطلب من والده أن يحصل على واحد منها لينجح وهو بعمر 12 من بيع أول برنامج له، وكانت عبارة عن لعبة بسيطة تدعى بلاستر، ونجح ببيعها بمبلغ $500. رغم ذلك بقي منطويا على نفسه ومحبا كبيرا لقراءة الكتب، حتى بلغ 15 من عمره ليبدأ بتعلم الكاراتيه والمصارعة. ومن هنا بدأت انطلاقة ماسك الحقيقية. مع تخرجه من الثانوية كانت والدته تعمل كعارضة أزياء في كندا، فقرر الانتقال إليها، وهناك دخل جامعة كوينز ونجح بالحصول على الجنسية الكندية بعد ذلك بعام. إيلون الذي قال في بداية الحديث أن الشهادة غير مهمة، أكمل دراسته في أحد أرقى الجامعات الأمريكية، وهي جامعة بنسلفانيا، ليحصل على درجة البكالوريوس بعلوم الفيزياء، ثم حصل على بكالوريوس الاقتصاد من مدرسة تابعة للجامعة. رغم ذلك كان ماسك شغوفا للحصول على المال، فخلال دراسته بالجامعة قام هو وأحد زملائه بتحويل 10 غرف نوم من غرف الجامعة إلى ناد ليلي غير رسمي، وحصلوا على كثير من الأموال عبره. انتقل عام 1995 إلى كاليفورنيا ليبدأ برسالة الدكتوراه، لكنه لم يكملها لتفرغه لأعمال تطوير الإنترنت. عام 1995 أسس ماسك مع شقيقه كيمبال شركة زيب2، وهي عبارة عن شركة لبرمجة مواقع الإنترنت، وكان هدفها تسويق وإدارة دليل صحف محلية، وبالفعل حصلت على عقود من نيويورك تايمز وشيكاغو تريبيون. نجاح الشركة كان الدفعة الأولى في مسيرة ثراء ماسك. بعد ذلك ب4 أعوام تم بيع الشركة مقابل $307 مليون، وكانت حصة ماسك $22 مليون، ليكون هذا المبلغ هو حجر الأساس ليصبح إيلون ماسك من أغنياء العالم. لم يتوقف ماسك عن العمل، وفي عام 1999 أسس شركة X.com، وهي شركة تتيح الدفع عبر الإنترنت بمبلغ $10 مليون. منذ انطلاقها حققت الشركة نجاحا واسعا، وبعد عام واحد اندمجت مع باي بال، وبات ماسك المدير التنفيذي لها. لكن في أكتوبر من ذات العام انقلب عليه مجلس الإدارة
لتتم إقالته من منصبه ويبقى عضواً في مجلس الإدارة. حينها لم يوافق ماسك على الكثير من القرارات، وزادت الخلافات داخل المجلس ليتم بيع الشركة في النهاية لأيباي بمبلغ قدر ب$1.25 مليار، وحصل حينها ماسك على مبلغ قدر ب$180 مليون، كانت كافية لتحقيق شغفه وهو صغير بالصعود للفضاء. الأموال التي حصل عليها ماسك قرر استثمارها في مشاريع مجنونة حقا. ففي عام 2001 خرج إيلون ليقول أنه سيقوم بإنشاء مشروع على المريخ، فكرة مجنونة كانت لابد أن تلفت انتباه العالم. المشروع الذي أطلق عليه اسم واحات المريخ يهدف لبناء خيم صناعية للزراعة وتسميد تربة المريخ. وللوصول للكوكب الأحمر كان ماسك بحاجة صواريخ تنقله إليه، فوجد ضالته بالصواريخ السوفيتية القديمة، وبالفعل سافر مع مجموعة من العاملين معه. وفي المرة الأولى رفضت الشركات الروسية بيعه بحجة أنه مبتدئ، لكنه عاد ليجرب من جديد في عام 2002. حينها كان يملك ماسك أكثر من $100 مليون، قادرة على إنشاء أي شركة يسعى إليها. وبالفعل وجد الصاروخ الذي يريده في روسيا، وعرض عليه حينها بمبلغ $8 مليون، الأمر الذي رآه استغلالا لأمواله، وأنه مبلغ باهظ لصاروخ قديم. ليعود أدراجه للولايات المتحدة. خلال رحلة العودة تفاجأ المرافقون له أن ماسك قرر صنع الصاروخ بنفسه، وأنه خلال الرحلة جمع تكاليف بنائه بالكامل ليجد أنها تساوي 3% من سعره جاهز في السوق. فكرة مجنونة للكثير، لكنها ليست كذلك بالنسبة لماسك المجنون. مع عودته للولايات المتحدة أسس ماسك شركة سبيس إكس، والتي تركز على تكنولوجيا استكشاف الفضاء، وبات هو المدير التنفيذي لها. سنوات من العمل في الشركة مع فريق من 30 مهندساً، وكان الهدف إطلاق أول صاروخ للفضاء. 3 أعوام وكان الجميع مستعداً لإطلاق الصاروخ الحلم الذي سيغير فكرة السفر للفضاء، وقد تصبح يوماً ما في متناول الجميع. لكن الصاروخ فشل بالطيران ل3 مرات بسبب اكتشاف المهندسين لأعطال فنية وأخرى لوجستية فيه، ليتم تأجيل الإطلاق لعام 2006. وهنا كانت المصيبة. انطلق صاروخ فالكون 1، وبعد ثوان قليلة تهاوى الصاروخ وسقط على الأرض. معنويات منهارة وأموال مهدرة، وماسك أمام طريق مسدود. لكنه قرر المغامرة في آخر مال لديه، والذي يكفي لمحاولة إطلاق واحدة. وسبق ذلك حصول الشركة على عقد مع وكالة ناسا الأمريكية، ما يعني أن فشلها سيحول ماسك إلى مفلس بالكامل. وجاءت اللحظة الحاسمة بعد عامين، وتحديداً في سبتمبر من عام 2008، عندما أقلع صاروخ فالكون 1 من جديد، ونجح أخيراً بالوصول للفضاء. وكان حينها أول صاروخ يعمل بوقود سائل يضع قمراً صناعياً على مدار الأرض. بعد نجاح الإطلاق حصل ماسك على مبلغ $1.6 مليار من ناسا، وبات أشبه بشركة نقل للفضاء تذهب إليها الدول لإرسال أقمارها الصناعية. لكن ماسك لم يتوقف عند هذا الحد، وصنع المعجزة عام 2015 عندما نجحت الشركة بإعادة صاروخ من الفضاء بعد إطلاقه سالما للأرض، ما يعني أنه قابل للاستخدام من جديد وتوفير تكاليف تلك الرحلات أكثر. فكرة مجنونة وصعبة، لكن ماسك حققها فعلا. ذلك النجاح جلب لإيلون الكثير من المال، ونجح بإدخاله في نادي أثرياء العالم. في ذات الفترة كان ماسك قد استثمر بعضا من أمواله في شركة تيسلا المتخصصة في صناعة السيارات الكهربائية، والتي عانت كثيرا حتى حققت بعض الأرباح، لكنه أصر على إكمال المشوار فيها ليفرغ الكثير من وقته لها بعد نجاح سبيس إكس. ونجحت الشركة عام 2008 بإطلاق أول سيارة لها. تتالت نجاحات الشركة وباتت رائدة في عالم صناعة السيارات،
وهو السوق الذي لم ينافس فيه أحد منذ ما يقارب 100 عام. ما ساعد ماسك على تضخيم ثروته لم يتوقف عند هذا الحد، وأطلق أفكاره المجنونة مرة أخرى عندما كشف النقاب عن مشروعه الجديد الذي أسماه هايبرلوب، والذي سينقل الركاب بسرعة تصل إلى 1126 كيلومترا في الساعة، وهو ما ينفذه بالفعل الآن بين مدينتي أبو ظبي ودبي في الإمارات. ويقول أنه بحلول عام 2025 سيكون جاهزاً للاستخدام، وسيوفر الكثير من الوقت للانتقال بين المدن المهمة. مشاريع مجنونة كثيرة أطلقها الثري ماسك، كان أبرزها أيضاً مشروع ستارلينك، والذي يهدف لتوفير الإنترنت لكل القارات عبر إطلاق أكثر من 12,000 قمر صناعي بتكلفة تصل إلى 10 مليار دولار، ما يعني خلق إنترنت جديد للعالم مختلف عن المتعارف عليه. وعاد ليطلق مشروع الشريحة الذكية، والتي يمكنها زيادة ذكاء الإنسان، أشبه بتحويل الإنسان إلى نصف آلي. مشاريع مهولة لم يتخيلها العالم، نجح ماسك بتحويلها إلى حقيقة وأكسبته مليارات الدولارات. وصلت بثروته مؤخرا إلى 185 مليار دولار، وذلك بعدما ارتفعت قيمة أسهم شركة تيسلا لتتفوق على أشهر شركات السيارات في العالم. اليوم يستمر الصراع بين ماسك ومالك أمازون جيف بيزوس على صدارة أغنياء العالم، فيما يبقى الجواب الأكيد أن ماسك سيكون يوما ما أغنى رجل بالعالم بفارق بعيد عن منافسيه. يقول ماسك أنه اليوم يخصص نصف أمواله للمساعدة لحل مشاكل الأرض، والنصف الآخر لإنشاء مدينة مكتفية ذاتيا على المريخ، وذلك بهدف استمرار الحياة في حال ضرب نيزك الأرض أو نشبت حرب عالمية ثالثة. ما يعني أن ماسك يؤسس لكوكبه الخاص، وقد يكشف بعد سنوات عن رحلاته الخاصة للحياة الجديدة على المريخ.